السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الضحى الخياطة والتطريز. اليوم الضحى جبت لكم درس جديد، وهو درس تفصيل وخياطة بدعية الصيف بالشوازات. راني شوية طولت عليكم. انا كانت عندي ظروف. ان شاء الله اليوم راني جيتكم. شوفوا معايا واش راني جايبه شوازات 2 مترات يدير 30 في المتر، وهذا تاع لي كابل يدير 8000 في المتر. راني جايبه متر، وراني جايبه هنا دونتيل نصف متر، هذا يدير 60 في المتر. هذا الاستيك ان شاء الله نخيطوه، نديروه لليدين ونديروه للصدر. شوفوا معايا ونحلها باش نفصلوها، نوخروا هذه اللوازم ونجو نحلوها. هي هنا 2 مترات، هنا في هذه الحاشيه هنا 2 مترات. انتيا طوي المتر على المتر وحليها وعاودي طويها على 4. نقولوا يا بسم الله، وجو هنا نفصلوا الظهر نتاعنا والعنق نتاعنا. شوفوا هنايا نديروا الظهر عندها هي 40، احنا نديروا النصف نتاع 40 هي 20. هي عندنا 20، نجيو ب 22. هي عندنا 22، هذه لاطاي تاعها اكس ال. هي عندنا 22، نديروا خط. نجيو هنا للعنق، نديرو 7. هنا نهودو ب7. نجيو هنا الزاويه القائمه نديرو 7 باش كي ندورو تعطينا الدوران مليح. هي العنق تاعنا. حنا درنا الظهر. نجو هنا في هذه حنا نديرو خط. هنا هذه الحاشيه باش ما تبانش. شوفي معايا هنا نهودو في الكتف، نهودو بزوج، لازم نهودو بزوج حتى ل3. حنا نهودو غير بزوج بزاف علينا. حنا هنا في ديك النقطه نتاع العنق تاع 7 حنا نديرو خط. هي هنا الدوره نتاع الابط. نتوما بغيتو تدخلوا بواحد، بغيتو تدخلوا. انا اليوم مانيش باغي ندخل بواحد حتى لزوج. هنايا نجو نديرو دوره الصدر. هنا دوره الصدر هنا ندير لها 27. هي نديري 27. هي 27. ديري الزاويه القائمه نتاعك كما علمتك. ديري هنايا ندخلو ب3. هي ندخلو ب3. هنا من هذيك النقطه تاع الزاويه القائمه نجو هنا نديرو هذيك النقطه هاك، نجو نحطوها مع خط الابط. هي نعاودو نبينوها مع خط الابط. هنايا كما علمتكم تهودي ب 18، خاطر علاش 18 بين الصدر والخصر 18، كل وحده وعلى حسب القياس تاعها. هنا حودي ب 18. ها هي نهودو هنا 18. هي 18. نديرو الخط تاعنا هنايا هكا. ها هو الخط نتاع 18 تاع الخصر تاعنا. هنا تدخلي بزوج، واللي تبغي ديرها سيري ديرها لاطاي عند الخصر تدخل حتى 3. انا ندخل بزوج. ها هي 2 من هذه ونجيبوها حتى لهنا حتى نعبروا الخصر نتاعنا شحال في الخصر نتاعنا. هنا نديرو 26. حنا هنا درنا 27، هنا نديرو 26. هنا وديري الخط تاعك نتاع لاطاي تاعك. هي من هذيك النقطه انتي بغيتي عبري الوريك نتاعك. شوفي شحال الدوره نتاع الوريك وقسميها على 4 وعاودي ديري هودي ب 18 منا وهودي نقص. نجيبو المقص ونقصو.
ها هي المقاس نحطو حنا نقصو في الظهر. نزيدو الكتيف هنايا، ندخلو بواحد السنتيم زياده الخياطه. هنا نخرج بزوج سنتيم من لهذه، زوج سنتيم حتى 3 سنتيم اللي تكون شويه بدينا. هنا في الصدر نتاعها تكون عندها البروز، تخرج حتى 3 سنتيم حتى 4 سنتيم. هنا نجو نفصلو على هذاك الخط اللي درناه تاع لاطاي، ونجو مهودين. عينك هي ميزانك. هنا نجو العدد اللي حبينا حنايا، باش كاين اللي تجيها الدوره تجيها مقوسه هكا في الامام ومرفوده شويه هنا في الساقين، وكاين اللي تبغي ديرها نيشان. حنايا نبغي نطلع هنا، نشوفوا شحال نطلع. هنا نطلع ب10، هي نطلع ب10. نتوما طلعوا ب10، طلعوا ب8، طلعوا ب7، اختيار تاعكم نتوما. نقلبوا هذا الحاشي. ها هو الصدر نتاعنا والجلد تاعنا الامامي والخلفي راه واجد. الخلفي والامامي حنا نقلبوا واحد ونخلو واحد. نجو هنايا الامام، حنا قبيله تعودنا ب7 هذيك التقويره نتاع الظهر، دوك نجو نديرو الامام دوك نزيدو هنا نهودو ب5. حنا دوك نديرو تاع العنق حنا هودنا 7 والخمسة 12. هنا نديرو كاع 5 باش نديرو التقويره، باش نحكمو العنق نتاعنا. هنا نجيبو المقص ونقصو. هيا وخرناه. نجو هنا نعاودو، شوفوا معايا نعاودو هنايا حنا كنزلنا ب5، ها هي 5. حنا درك نجو ننزلو هنا ب8، سما حنا مهودين 14. حنا مهودين من هذه لهذه 14، نوخرو هذه ودوك تبقى لنا 8. ها هي هنا نديرو 8 نعاودو نجو كاع نديرو 8 كاع ندورو بها 8. هنايا كيش نديرو، هنا كنديرو حنا درنا ب8. ها هي نجو هنا ونقوسو هذه هذا المنطقه نقوسوها. شوف هنايا كيفاش درنا، هنا قوسناها راه تبان. هاي شوفي معايا هنا نعاودو نقطعو. هي القطعه نتاعنا. نجو هنايا شوفي هنا حنا كي قطعنا هذه كنديرو هاد الدونتيل، نجو هنا قدام لنا نوخروها. نجو هنا ها هو الخصر، ها هو الخصر، نديرو خط نتاع الخصر اللي فصلنا البلاد، نديرو خط، ها هو الخط نتاعنا. نجو هنا في الخصر ندخلو هنا ب10 خاطر بين النهدتين، كل وحده وعندها المسافه بين النهده والنهده. نجو هنا نطلعو هنا ب13 حتى 12. حنا نديرو غير 12، ها هي 12 ونديرو خط. حنا باغي كنديرو بنسه. هنا من هذه لهذه ندخلو منا سنتيم ومنا سنتيم، ما تكثروش على فوق السنتيم خاطر تجيكم
البانسه تجيكم كبيره، هذه سنتي وهنا سنتي. نجي هنا ونلاقيها مع هذه، نعاود هذه مع هذه. ها هي البانسه تاعنا هنا كي تنحكم راها تجي شابه، ورحنا درنا الزياده نتاع البانسه هنايا ان شاء الله تجي مليحه. شوف هنا كيفاش نديرو باش البانسه تجي مع اختها، تحليها هاك، دير نفس القياس، تحط وتطوي التيشي تاعك، البدايه تاعك مليح، وديري الابيض مع الابيض وديري هاك. هي خرجت لنا البانسه. هنا نديروها نعاودو نرسموها باش تبان لنا كي نخيطوها تبان. نجو هذه ونوخرو، هذا صاي احنا كملنا منه. نجو هنايا لهذيك القطعه اللي قلنا عليها تاع الصدر، نجيب الطون تاعي. ديريتي الحافه هذه مع الحافه هذه، هيا وفصلي ديري نص وزيدي واحد السنتي الخياطه. يمكن يبان نشوفوها كيفاه جات. هو الصدر نتاعنا راه واجد، نوخروه. نجو اليدين ها هي القطعه اللي بقات لنا اليدين. ها هو الصدر، ها هو اللي قلعنا. انا هذه كانت عندي نصف متر، بصح انا كنت قالها منها شويه. نجو نحلوها باش نديرو اليدين. شوفوا شحال نعبروا، شحال فيها هنا في الطول. هنا فيها 24 سنتي. هذه ما نقلع منها والو، نقلعو غير هادو اللي شيت منه. نجو ها هي راها على زوج، نعاودو نطوها على 4. هذه راها على جهة يتكسل. ها شوف يتكسل. نديرو الخطر هذا الاستيك، حنا نديرو 14. ها هي 14. هنايا شوفي معايا، هنايا نهودو باش نديرو الدوره نتاع اليد. شوفي هنايا راه شويه عوجه، نعاودوها تجي حاكم القياس تاعك مضبوط نيشان. هنا ديري، حنا هنا نديرو 13، هي نديرو 13. شوفي 13 هنا في هذيك 13 نجيبوها هنايا هذيك 13 نحكمو من هذيك النقطه نديروها هاك، نتيا ميليها هاك، وعاودي ديريها حتى النقطه ليه، كما حنا نديرو كما نقولوا حرف اس. هنا نقص نجي هنا نديرها واحد البونيونس هنا بين هذيك التيشي اللي قاعده لنا. نجيب هذه واحد القطعه منها، ندير هنا واحد المسافه نتاع من هذا التيشي. ها هي نديروها على 4 ونعاودو نشوفوا شحال المسافه تقعد لنا بين اليد واليد. هاي هنايا نحكموا المسافه شحال حنا باغيين نحطوا هذيك القطعه نتاع نديروها هنا 9.
بزوج قطع. دوك ندير لها هنا البونيوس نتاع هاد الدونتيل. شوفوا معايا كيفاش تجي هنا. نديروها شوف هنا تجي هنايا. نخرو هذا نحكمو هنايا القطعه تاعنا ونديروها هاك. حنا نقصو مائل هنا باش نديرو البي نتاعنا. هنا نديرو على حساب 4 سنتيم في القطعه. هاي هنا ونقصو هنا باش نديروها هنا في العنق. هذه القطعه نديروها هاك، نخيطوها هنا في العنق. نديروها حنا نديروها كما ما نديرو بيه. ونجيبو اليدين، هما اليدين. نجيبو هذيك القطعه اللي درناها نعاودو نديروها على زوج ونخيطو. نجو هنا ونحطو هاك الجهه هذه نديروها الجهه الفوق باش تولينا على الجهه السفلى. نتوما خيطوا نيشان الخياطه باش كي نقلبوا الخياطه ما تبانش. شوفوا هنا راني كملت. شوفوا هنايا كيفاه تجي. هنا كيفاش نديرو، هنا نقلبو ونخيطو واحد الخياطه هنا فوق الدونتي باش تجينا الخدمه مليحه. نعاودو نديرو اليد الاخرى. شوفوا انا كي كملت اليدين ما قلت لكمش على هذا الكالون تاع العوينات باش نديره هنايا هنا في الطرف. هي القطعه اللي قصصنا هنا نديروها كما نديرو البي. نجو نعاودو نقلبو القطعه تاعنا ونجو نديرو لها هاك، ندير لها طبقه نعاودو نلوها. الامام باش نلصق فيه الصدر. شوفوا ها هي البانسات وهي البانسات، احنا نلصقوا قبل الصدر عاد نولو نديرو لي بانس. شوف ها هي هنا هذا نديروه هنا الامام، وهذا هنا نديروه الخلف. شوفوا هنايا الصدر نتاعنا كيفاش نديرو، ها هو الامام وها هو الخلف. نحكموا هذه القنيات اللي فصلنا ونجو نخيطو. حتى هنا نشوفوا الصدر كيفاه جانا. ها هو الصدر خيطو هذا القطعه هنايا باش تقعد لنا ثابته. ها هو الصدر نتاعنا راه هنا ثبتناه. وراهم لي بانس نقلبوا ها هما لي بانس. ها هو الخصر هنا. نجو هنا ونحكموا لي بانس نتاعنا. انا ما قلت لكمش قبيلات الصدر الظهر درته
واحد على واحد، كنت رسمه هكا بالطبشور وحطيته. نجو هنا ليباس نحكمو في الخط الوسط هنا ونخيطو، وتردي تحكمي هنا، تجي هنا وتعاودي تفوري. شوفي هنا الخياطه تاعها، نعاودو هما لي باس نتاعنا راهم بانوا. شوفوا راني جبت هنا كالون، نجو باغي نديره في هذه المنطقه، ها هي شوفوا معايا. حنا نتبعوا الخياطه نتاع الدونتي. الدونتي اللي بقى نقصوه، نعاودو نديرو خياطه واحده اخرى. بيطانه، ها هي هذا البيطانه درت لها هذه اللي قلعتها من العنق، اللي قلعتها من العنق درت لها واحده اخرى كيفها، وخيطت منا ومنا وقلبتها وحطيتها في العنق نتاع الظهر. درت لها واحد البانسه هنايا، واحد البانسه هنايا. دونك نجيب الامام ونجو نخيطو هنا الكتفين، ها هي هنا نديرو الكتفين نتاعنا ونخيطوه. بسم الله. نجو هنا ونقلعو الخيطان، نجو نعاودو هنا نركبو اليدين. هما اليدين تاوعنا. شوفوا هنا القنت هذا انا نديروه مع القنت الابط، هنا ونخيطو اليدين تاعنا. هنا شوفوا المسافه نتاع الابط الا تقدنا صح، ما تقدناش نديرو لها طيات. هنا شوفوا الطيات اللي جونا ولا ما جونا، هنا جينا واحد الزوج ولا ثلاثه تاع الطيات. هنا في الوسط نتاع الكتف ديري واحد الطيه، زيدي طيه واحده اخرى وتمشي. هي الليد نتاعنا راها واجده، نعاودو ونديرو الليد الاخرى. شوفوا معايا نجيو درك نحكموا اليدين، حنا نحكموها بالماشينه العاديه ونعاود نولي ندير لها السيرجي. حنا نحكموها ما ندير لها لا طيه لا والو، باش كي ندير لها السيرجي تنحكم لنا مليح. نخيطها غير كيما هاك واحد السنتيم، من بعد ندير لها السيرجي. شوفوا معايا انا كراني كملت البدعيه وخيطتها ودرت لها السيرجي وكملتها ودرت لها الكفه. شوفوا انا باغي ندير واحد الحزام هذوك اللي شيت ما بغيتش نقيسهم، انايا بغيت ندير واحد الحزيم في قد على حسب النصف نتاعها، على حسب الكرش وين يحكم الحزام. هنايا انا نقلع هذه، باغي ندير الى حساب هذه. شوفوا هنا كيفاش نديرو، ها هي عندي القطعه طويله، نشوفوا شحال نقلعوا منها.
خلو حق الخياطة نتا باش نقلعوها من هنا. وعندي هنا زوج أحزمة راني عاودتهم. شوفوا هذا كلشي اللي بقاو لي هنايا. شو كيش نديرو هنا الأحزمة نطويها هاك ونخيط هكا ونقلب. كيجبنا القطعة هذه دوك حنا هاد الأحزمة كي قلبناهم نديرو واحد هنا. شوفي نديرو واحد هنا ونحكمو بالإبانغل ونديرو واحد هنا. هنا شوفي معايا نقلبو هاك ونخيط لداخل. نعاودو ندورو نعاودو نخيطوها لداخل. نجي هنا نخلي واحد الفتحة. شوفي والأحزمة راهم لداخل. شوفي معايا ها هي هاد الحزام راه لداخل هنا باش نخيطو. نجيو هنا نحكمو هذيك الفتحة ونجيبوها هنا. نخلي واحد الفتحة هنا في الوسط. نعاود ندير الحزام نتاعي لداخل. هما الأحزمة راهم لداخل. نجيو هنا نقلعو هذا الخيط باش نخرجو الأحزمة تاعنا. نقلعو الإبانغل. ها هو الحزام تاعنا خرج. نزيدو الآخر. ها هو الأحزمة تاعنا جات لداخل. شوفوا شو هنا كي جا الحزام تاعنا. نجيو هنايا نخيطو هذه الفتحة اللي راها هنايا. نديرو له تحديده هذه نحدوها وان شاء الله تشوفوها واجده.